السلام عليكم ديروا الناس، معكم سمسوم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في فيديو جديد من جديد طبيعة الحال. والله اخوتي لا غابر عليكم، شوف انتم عارفين رمضان، تعرف رمضان بنادم كيفاش كيكون ياك، وعارف بنادم الانسان كيترخى، وعارف الانسان كيرتاح، وانت عارف هذا الشيء هذا. بغيتي فيديو وما يمكنش عاوتاني ولدي، الله يرضي عليك الله يرضي عليك، بس عاوتاني قدر الظروف. والله اخوتي شوف صافي ان شاء الله من دابا لقدام فيديو يوميا وصافي. حتى انا بنادم والعكز، وهاد ما تاخذ تبليت بالقهوة وليت كنمشي للقهوة بالليل، وانا ماشي من عشاق القهوة. يلاه يجعل السلامة وصافي. ما عليناش، خلي شي like، نحاول ما امكن نوصلوا 1000 like كي ديما، وتابوني كنتي مازال ما abonné. ضربوا لي على الطاقية اخوتي، داير فيها زعما المؤمن التقي، زعما راه الجو د رمضان ويلا فقت وباغي نضحك، داكشي علاش غندخلوا نتفرجوا فيديوهات حيت باغي نضحك. الانستغرام ديالي تلقاه في ال description يبان لك دابا، تما كنلوح ستوريات ولا ريلات ولا بغيتي ندوي مرحبا. هذا ما كان، ما نطولش عليكم بزاف، نبداو. الو الزين ديالي، لاباس عليك؟ انا لقيتيني يلاه سالينا الفطور، وقلت للخوادريه راه كتجمع الطبلة هي والوالده، قلت لهم جمعوا عليا الطبلة هذه بالروينه باش يجيبوا لي شي كاس ديال اتاي عاوتاني. جلسي الوالد ديال امك غير خص يعطي صدر بصب، راكي عارفه ما كتطيح الكاس. الاصل الوالد ديال امك، قلت كيس كتجمع الطبلة، الاصل الوالد ديال امك. ايوا راك عارفه الزين ديالها، لا لا مسيطر في الدار. جلس سيري جلسي صافي، ما تجمعش الطبلة، عيط صافي، راك عارفه انا عيطت للخدامه تجي كاع تجمع الطبلة. والدي الاصل باباك، جد والدي امك. اي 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 والله الا اليوم راشق عليا باغي نضحك والله العظيم. انا مو هي اللي عجبتني، حيت علاش داك المبدا ديال استغلال الفرص، الانسان هو اللي استغل الفرص، منه فيديو منها تسلخو، راه مو ما هماش الفيديو، مو كتسلخو على شي حوايج اخرين داروهم. الحياة هي هذه، الانسان كيصفي الحسابات ديالو. قول لي ديك déodorant اللي كتشي كدير صاحبي، هذاك النهار شميت الريحة ديالو ناضيه صاحبي، شنو سميه ديالو؟ وخونا شنو هو déodorant؟ ما عرفتش كيفاش داير انا. و déodorant صاحبي، déodorant ديال الطوابق صاحبي، ما عرفت شنو هو déodorant؟ déodorant. انا اللي ما حملتش زعما في هذا الفيديو هذا هو الطريقة باش كيدافع على الفكرة ديالو. واش déodorant صاحبي ما كتعرفوش؟ وكاين اخوتي بصح واحد النوع ديال الناس راه داير بحال هكا، كتلقاه غلط وكيخرج في عينيه، على الاقل كنتي غلط لبدها سكوت، ماشي تبقى تخرج في عينيك. المهم اخوتي هو تخلط ليه déodorant مع jus d'orange، فهمتي، وخرج لنا واحد المصطلح جديد déodorant، ماشي مشكل، المهم فهمناه. دابا واش هذا فطور هذا؟ مالك تبارك الله الخير والبركة. واش هذا فطور هذا؟ حاطه لي غير حلوة، واش باغي تنوضي فيا الدرسه؟ شنو هادشي؟ شنو مصوبه لي هنايا؟ الربيع هذا. الصباح وانا نقدو، انت جالس كتضيعها. شوف الحار. حيد يدك على هادشي. راه كيدوي معاك هودا، واش هذاك يا الفطور؟ في ساره فين هو الحب؟ داكشي الاساسي ما كاينش في الطبلة هودا. والله خوتي شوف دابا هما دايرين فيديو ضاحكين، خاصو زعما تكون عندك ديما هذا الحس انك كتعرف ان السوشيال ميديا ما فيها حتى حاجة واقعية 100%. alors هاد الناس هادو دايرين فيديو ضاحكين باش ينالوا تفاعل، باش فهمتي انت فهمتي. ولكن بصح راه كاين واحد النوع ديال الناس داير بحال هكا، شوف ما عمرك تعيب واحد الحاجة، فهمتي، امك طيبات الغداء طيبات الفطور طيبات العشاء، الله يكرم النعمة، صافي كتشوف الحاجة ما عجباتكش غدير يديك حتى لبرا وكل شي حاجة، ولا نوض تسلق بيضة ولا فهمتي، بقى ديما دير الماء منين يدوز. الا في شي حالات بصح مثلا الا كان داك الطرف نيت مقصر انا متفق معاك، ولكن كتشوف امك مثلا واقفة النهار كامل وانت كتقول لها لا ما درتيش الحريره، مشى الوقت مثلا مريضه عيانه، فهمتي. alors الانسان يكون متساهل اخوتي الله يرضي عليكم. قالت لها تغزلي باسم حبيبك، قلت لها هو حمزة وأنا خمرت في حبه كالخبزة. صلوا توانس هو بلال وبلال يورا، هو نور الدين وانا معاه نور الدين، هو اسلام وانا خرجني منه، هو امين اللي ضيعت معاه عامين، هو ياسر ونوتك ابو ياسر، هو رضا وانا معلقه فيه كرويته، هو ايوب ومن اللي عرفتها كترالي. اي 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 اي، والمفروض قال لك خاصك تدلعيه ماشي شو سميتو تسبيه. كان اخوتي اللي قتني هو الضحكة ديال هاد خونا، ولكن الصراحة اكثر وحده ديال ايوب وملي عرفتو كثروا عليا الذنوب. افيق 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 السعادة، افيق افيق. وزعت سحرات خد وليدي. خوتي دابا حنا الصراحة في المدينة فاش كاين انا ما عندناش داك النفار، داك خونا اللي كيفيق ولا شي لعيبة بحال هكا. واش نتوما باقي عندكم في مدينتكم؟ حيت شحال هادي كان، دابا ما بقاش كيبان ليا. شحال هادي كان الا كاع ما كانش كيكونوا غير الدراري بيناتهم ناشطين كيصوبوا واحد الطبل وكيدوروا على كذا. دابا ما عرفتش الصراحه، حيت راه بزاف الحوايج ولاو كيندثروا الصراحة مع الوقت. Repos. والله اخوتي لا ديما كنقولها، شوف انا من الافضل وكنفضل ومن الاحسن او من الاروع ومن الاجمل انك ما تنعسش، جلس تتصحى ونعس. صحيح هو السوايع د النعاس الا كانت خدمت كتفيق بكري صعيبة شوية الصراحة، صعيبة بزاف، ولكن اللهم تنعس 4 السوايع زوينة ولا تنعس ويفيقوك ويخسر لك النعاس، المزاج كيخسر لك، كتاكل ما كتعقلش على ديك الدغمه كاع فين مشات. ما نقاطعكش على القراءة ديالك القرآن، سمعنا شنو نقول. غادي غير حاجة وحدة الحمد لله. الحمد لله، الله يجعل لك في ميزان الحسنات. الله يرحمك. غنبوسك راسك، يقدر رجلك شي يدير شي. ولكن هي دايرة تضفري. ورجلك؟ ها بوس هنا. لا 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 كنبوس. شوف بوس بلاتي، غادي نبوس لك هنا ياك. هاكا شوف صافي، هذا ما تبقاش تحط عليه دوك الصباع. الله يرحمك. ولكن هي المفروض وإن شاء الله. المرأة الإسلامية نتجاوز معاك. خاصها تكون الفرق ما بينها وبين الراجل. شي كيما كنحترم انايا هاد les points de vue ديالك، خاصك تحترمي les points de vue. انا ما قلت لك والو دابا. صافي. انا قلت لك انا اليوم ضفراني لان المراة اليوم ما كليتش ماشي على قبل الخرشف، قبل هادوك الصباح اللي مطيبين الخرشف. ضربتي ليها الاجر ديال داك القران كامل في الزير. متفق معك انا، والله الا متفق معك، وهاد وجهه نظر كنحترمها. انا الوالدة ديالي تحية ليها الا كانت كتشوف هذا الفيديو هذا، قليل فاش كدير الحنة، ولكن كانت فاش كدير الحنة ولا شي وحده من خواتاتي كدير الحنة كان ما كنقدش ناكل، انا داير هكا مريض، الله يشافيني يا ربي، تشافيني في هذا رمضان يا ربي. وإلا كانوا عباد الله غسلوا الكاس كنعاود نغسلو شي 3 د المرات. تقدر تقول لي وسواس، ولكن دابا الطفولة عندها واحد التاثير. دابا مثلا فاش كتجي عندك واحد المراة شارفه دايرة واحد التلطيخه ديال الحنة وكتجي كتسلم عليك، ما هي ديك التلطيخه ماشي هي دايرها ويبسات، ولكن فاش كتسلم عليك يديها كتكون عرقانه، ديك اليد كتطلق واحد الريحة، هذيك الريحة كتبقى في العقل، داك كتروماتيزا، فهمتيني؟ ما كتبقاش قاد، خاص تفهمني. Alors انا النهار فاش غنتزوج لا كتب ربي شي نهار، والله لا ما ديري فيها الحنة بالله، ولا درتي الحنة سير اختي دوزي شي congé عند باك، سير شي شهر ولا شهرين. يا ربي الحبيب شي راجل شد ليا في هاد العواشر هادي، يا ربي لما شافني بعدا هو يشوف ليا شي مونه في هاد الجامع. خالتي حبيبتي بلاتي بشوية بشوية عليك خالتي، بشوية عليك خالتي. شوف عرض لهم البرزوله كبرتي خالتي ما بقات عندك صحيحه. يا ربي امين خالتي، ويخلي لك صحيحتك ويخلي لك شي وليدات ولا شي بنيات اللي عندك، وتزوجي وليداتك خالتي ولا يجيو معاك عريساتهم الجامع يعاونوك في شدوا لك التسبيح والصلاة. يا ربي عندي 6 الله يخليهم ليا فوق كتافي. عزاله ولا بنات؟ لا عندي وليدات الله يخليهم ليا. الله يخليهم لينا خالتي يا ربي. لا هما لا وليداتهم لا عيالاتهم، الله يخليهم. انت خسرتي الهضرة خالتي، قاعد قلبي على هاد القنت هذا ما بدل البلاصة. الامل دائما خاصو يكون الصراحة، ما الانسان ما يقطعش الياس، بقى ديما يحاول كما حاولت هاد السيدة. حاول، ممكن هاد رمضان تجيبيه غير possible ما تعرفي، ولكن اليوم خصك تختاري العجوزة قبل من الراجل، فهمتي؟ شوفي العجوزة كي دايرة عليها غتبني وغتشوفي كي غيكون الراجل. السلام ورحمة الله وبركاته. تسنونا غنغني لكم ديك الاغنية ديال هكا بوبي هكا ححوحي، وتسنونا وما تنساوش ديروا partage و like. هاك على بابوبي هاك على ححوحي هاك على بابوبي هاك على ححوحي هاك على طاطوسي هاك على بابوبي هاك على طاطوسي هاك على ححوحي هاك على فافوسي هاي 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 هاك على طاكوسي. كنقولها وكنعاودها، ال social media كتحمق بنادم، ولكن زعما ولكن انا بالنسبة لي عادي صراحة. الا كان الانسان ما كياديش زعما شي واحد هذا حماق مع راسك، دير فيديو غير هو ما تسب حد ما تغلط في حد صافي، صحيح غيطلع عليك بنادم، ولكن هي سنة الحياة، ما عندك ما دير، كل حاجة عندها عواقب. يحب غير مرض. تصايم رمضان تو؟ شحال في الساعة؟ تصايم رمضان؟ فين كاع وليتي راجل moustache كبر من ديال فين قاعد خصك على المراة؟ تنوض قاعد قرانك راه خدامين في البوليس وفي ال gendarmes ودايرين بحال هاد ال moustache. تنوض قاعد تنوض قاعد تنوض قاعد تنوض قاعد نوض قاعد مريض اش دارك الكرش؟ نوض انا غنخمشك تما، نوض انا غندخل امك وني بطلعتك، نوض انا رمضان هذا. تنوض قاعد تنوض قاعد امك، نوض خاصك على المراة. خبيت كبر من ديال المرين على امك الكلبة انا عشية. هو الصراحة زعما اللي بغى يوصل هو انه الانسان ما يبقاش ناعس النهار كامل، لانه خاص الهدف انك تحس بالنهار، ما يمكنش تنعس النهار كامل تبقى ساعة للفطور وتفيق. ايوا لا، الانسان خاصو يحس، خاصو يعاون، الا كان شي حاجة يمشي يتسخر، ينوض يدير شي حاجة، الا كان قاري يقرا، كان خدام يخدم، يجلس مع صحابو، يلعب مثلا في PC الا عنده، المهم غير ينوض، ماشي ناعس النهار كامل. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. كتعدى على الاغاني. دزتي معايا في هاد الشيء هادي ما مرة ما جوج ما ثلاثة، وغتبقى ديما كدوز معايا، حيت انا اللي كيدير شو سميتو في راسو خاصو يبان معنا في هذا المنبر هذا. وديما كنقولها، القاعدة هي القاعده. سبحان الله، اللي كتلقى صوتو زوين هو اللي كتلقى كاع ما كيغني لعباد الله، ما اللي كتلقى صوتو خايب هو اللي ديما كيغني. بحالي ديما كنفرع عليكم راسكم، كنتو احبابي ديما صابرين عليا، وهذه هي الدنيا. قال لك عار الحبيب على حبيبه. دابا انا صليت الظهر وسالي، لقيت واحد الدراري شافرين صنداله من الجامع، شديتهم عطيت لامهم قتله ربانيه. سولت واحد الفقيه قلت له واش في شي حسنه؟ قال لي مزيان، بحال قشاتي بوبريس. واش بصح الدراري؟ انا نقدر نقول لك صراحة اكثر من انك تقتل بوبريس ديتي اجر كبير، لانه البراش باسلين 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 باسلين. بغض النظر على واش انا واحد النهار فاش كنت صغير كنت كندير هذا الشيء، الحياة هي هذه، الانسان كيغلط وحنا كنعترفوا بالاغلاط ديالنا. كنا كنلعبوا في الطواليت ديال الجامع، كنا كنطفيو الضوء على الناس كيصليو في الجامع، الشيء درناه الله يسمح لينا، كنا صغار ما كناش عارفين، ولكن ما عمر وصلت بينا اننا نشفروا الصباط ديال شي واحد ولا الصنداله ديال شي واحد، حشومه. وكاين واحد النوع خوتي بنادم بعقلو كيشفر البنادم صنداله، الله يهديك اصاحبي. هذا بكم طيب تقريبا؟ هذا يا اخويا حيكون لك. لو سمحتي لا تدلعي في الصوت، لو سمحتي من فضلك. انا ماني قاعدة اتدلع بالصوت، انا قاعدة ارد على السؤال. يقول لي هو بكم. اقول لك ترى احنا خلاص، انا مملكة وحنتزوج قريب، لو سمحتي لا تخربي فرحتي. شلو شنتي وياه وشلشلو بشنتي وياه من زيني شنتي وياه. اطلعوا برا لو سمحتي. صلي على النبي. اطلعوا برا. ديك ختنا اخوتي اللي جرات عليهم يمنيه، خرج داك العرق اليمني، اللهجة ديال اليمن هذيك، ولكن داكشي اللي صلح ليها. السيدة عندها محل ديال الفساتين، كتشرح للراجل كذا الثمن، وانت كتقولي لها لا ما تبعكيش في الهضرة، والسيدة كدوي عادي. اوكي عجبتني الصراحه، جرات عليها، الكرامة احسن من الفلوس. والله العظيم اخوتي الا الحسد راه خايب، الحسد خايب. شوف انا وجهي كي متقبل حبوب، كل محبب، داك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، هذه الحياة. اي هو داخل فيها النظام الغذائي وكذا وشحال من حاجة، ولكن اخوتي كاين البشرة ديالو جافة، الحياة كدايره، كاين الجينات كل واحد هو. انا باقي دري ماشي مشكل زعما عادي الحبوب، ما ماشي لابد نكون زوين، ولكن انت الا كنتي كتفرجي فيا وجهك محبب اكثر من هذا فلا اله الا الله. دابا كوكا البحر كله بيصاره، كله بيصاره. شحال تقدم الخبزة؟ تقدر 14. 14 خبزه. 14 خبزه. البحر قداش بعدا؟ عارف البحر قداش ولا ما عارف البحر قداش؟ ايوا تنشوفوا اصاحبي، من حنا دابا خافي علينا البحر، راه في التلفازه تيجي عندنا والتلفازه قداش؟ وقداش التلفازه؟ التلفازه عندنا تقريبا بحال هكا. اييه. يعني البحر يكون بحال هكا كاع، ايوا بحال ما هكا 14 خبزه راه تشيطيع. الله اخوتي اللي في المغرب الا هرب ليه، ما عرفتش كان هذا الشيء ولا السوشيال ميديا هي اللي كتفضح هذا الشيء هذا، وبلا ما كتولي البحر قداش كيسحب ليه هو البحر هو داك الكادر اللي كيديروا ليه في التلفازه. اليوم غنشوف الناس واش شاد فيهم الصيام ولا لا. ها هو اللي قلت لكم اخوتي، ما بغاش يدير لي abonner، ها شي ما بغاش يدير لي abonner. ها هو اللي قلت لكم يا اخوان من ليشو. سلم على الناس، ها قول لهم مبروك عواشركم. مبروك عواشرك. كيدي الله يحفظك. من الليمون، من احسن من الليمون شوف حياتي. سلم على الناس. هايلة ليا شوية. سلم المتبعين ديالي، قول لهم السلام. السلام عليكم. العيالات اللي تتبعوني بغيت تقول لهم السلام. السلام ديالي. السلام عليكم خوتي، ها هو مول التمر اللي قلت لكم، سلم لي على fans ديالي. شوف فيهم، تقدر تشوف فيهم اخويا. مبروك عواشركم. خذوا التمر. خذوا التمر من احسن مول التمر، عطيهم شي كلمة رمضان. الله يحفظك، مرحبا بكم، اجي خذوا التمر. الله يحفظك. البنات اللي بغاو القمح ولا السميده غتيبيع هذا. سلم لي على الناس ديالي، قول لهم مبروك عواشر. شوف الانسان بعض المرات كيكون جالس في هذه الحياة هذه كيدبر على راسو في الحبس، كيدبر على راسو في الحبس باطل بطاطا ساهل، غادي تسقوا لك شي تهمه ما كايناش. بصح اخوتي دابا علاش غتمشي تلبس النقاب؟ علاش واحد الزي اللي كيلبسوه البنات؟ شنو الهدف؟ تخيل دابا يشدوك البوليس، غادي يسقوا لك شي تهمه ديال انك كتدير شي لعيبة ما هي، يقول لك لا كتلبس هذا اللبس وكتصدرج الدراري الصغار ولا المهم شي لعيبة بحال هكا. بصراحة الحبس ما كتبغي حتى واحد، ولكن الانسان عاوتاني يبقى يحسب اخوتي الخطوات ديالو باش ما يمشيش يدوز رمضان في الحبس. وكان وما. إنه يتوب إلى الله والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا بو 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 على منظر كي داير. بو نحسبوا الاخطاء، نحسبوهم. اول حاجة ديك القصة اللي كطل، هذه اول حاجة. انا نبدا لكم واحد بواحد. ثاني حاجة هذه اللي درتي، واش تكبيرة الاحرام ولا شنو هذه؟ واش تكبيرة الاحرام ولا كتغني الملحون؟ هاد ال position هذه ما انا ما عمري شفتها في الصلاة، ما عمري شفت التشهد كيدير الانسان بحال التربيعه ديال اتاي. هذه غير الاحتفالية ديال هالاند، هذه بحال هكا كيدير هالاند فاش كيماركي. ايش شنو التخربيق هذه ديال تبوس لمرتك كيدير؟ اش هاد الخرا هذا؟ اش هاد الشيء هذا؟ اش هاد الشيء كيعيف؟ وانا كنصور فيديو دابا مع العشية غتفطوني، كنصور فيديو مع الوحدة، الجهد ديالي كله غنحطو هنا. كتخرب مع احتراماتي لكم الكامل. كتخربقوا، كتخوروا. انا بالنسبة لي الانسان يبقى يدير المعاصي ولا هاد الحالة ديال التخربيق هذا، هاد النفاق. وباش كيعجبوك بين اللقطة واللقطه كيسجدوا كيبدلوا ال position ديال الكاميرا كيركعوا. انا كنتخيلهم فيديو ما مونطيش، كنتخيلوا بلاتي نقادو الكاميرا، وكينوض كيمشي كيقاد الكاميرا وكيعاودوا عاوتاني يركعوا. اش غنقول لكم، الله يهديكم وصافي. اخواني اخواتي، هادشي كان عندي في هذا الفيديو هذا. شكرا بزاف تولوا انت تفرجت الفيديو تاع هاد البلاصة. خلي شي like، خلي شي commentaire بطبيعة الحال، تابوني si مازال ما abonné. هذا ما كان ما نطولش عليكم بزاف، تهلاو.